Killer. السلام عليكم يا خوتي، ان شاء الله تكونوا لاباس. ندور في السوشيال ميديا نلقى واحد الانسان يحكي عليه بزاف، هذاك رؤوف المسافر، حكاية قد الدنيا تدور عليه. وهذا بسبب واش؟ بسبب انه فتح location تاع السيارات. واش يدير؟ normalement يبيع السيارات، السيارات المستورده الصينيه، وثاني يكري السيارات، سيارات تاع العراس وثاني تاع تحواس. تحب تحوس تكري عليه، تحب دير عرس تكري عليه ثاني. مع انه انا في المنطقة تاعي كي يدير واحد عرس، الا ما كانش عنده طوموبيل شابه هكا ولا صحابه يجيبوا له طوموبيل، هذه حاجة باينه. واحد من صحابه ولا تكون عنده طوموبيل شابه يجي يسمى ما كان له يكري. انا jamais في جهتنا jamais شفت انسان عريس كرا طوموبيل، وكل منطقة تختلف، كل واحد كيفاش. المهم جاو واحد الانسانة اللي اسمها شاهد، هذيك اللي خطره سافر على جالها لتونس وكشغل طاحوا له عائلة محافظة ومانيش عارف، ما قريب ما خلوش يتلاقى بها، وفي النهاية راهي جات معاه للجزائر باش يديروا الافتتاح تاع location هذا. خلينا تشوف نلقى بعض الاشخاص يا خوتي يقول لك من اين له هذا؟ ايه هذا رؤوف كيما هو كيما بوجمعه، بوجمعه داوه بقضيه تبييض اموال، mais هذا رؤوف علاه ما داوهش؟ كيف كانوا يلعبوا في زوج جولات وفي زوج كانوا يدخلوهم دراهم، يسمى في زوج كانوا يخدموا تبييض اموال على حسب الكلام تاع الانسان هذا. هذا اسمه بوجمعة الطهراوي، normalement كامل تعرفوه. دوكا وراه راه في الحبس، حكموه على خاطر قال لك راه يدير تبييض الاموال، لعب زوج جوالات ربحهم، صدموا ليه قال لك يا ودي راه يدير في تبييض الاموال. OK صح. هذا اسمه ثاني رؤوف، البارح فتح location تاع طوموبيلات، هدرها في ال live، دار حفلة كبيرة البارح، قال لهم الطوموبيل اللي تحبوها من الصغيرة للكبيره كاينه عندي. OK السيد هذا في عمره ما يديباسيش 25 سنة. السيد هذا منين جاوه الطوموبيلات هذو؟ هذا واش راه يدير؟ راه خدام. دوكا السيد هذا واش يخدم؟ دوكا باه الحق عنده الطوموبيلات هذو كامل. علاه القانون في بلادنا يطبق غير على الزوالي؟ صح بوجمعه ورؤوف كيف كيف يلعبوا جوالات وعندهم دراهم. علاه بوجمعه راه في الحبس ورؤوف هذا راه ما عرفتش انا كيف، يعني ما فهمتش. اللي فهم يفهمنا، واللي ماهوش فاهم الموضوع يكتب لي راك غير منه، راك واسمو. حنا رانا حابين في بلادنا القانون يكون فوق الجميع. كيما سمعتوا كلام الانسان هذا، كلام vrai vrai danger، هذا كلام vrai خطير يا خوتي، ماشي خطير شوية، خطير بزاف، يا من plafond للفوق يا خوتي. هذا انا ما ندافعش على رؤوف وما ندافعش على هذا الانسان اصلا، في زوج ما نعرفهمش. تبييض الاموال كيفاش يكون؟ انا شخصيا كيفاش نشوف تبييض الاموال؟ انا جوزت بزاف وقت يا خوتي في ال cyber security، وحكيت لكم شحال من فيديو منين راهم يجيبوا في الدراهم تاع تبييض الاموال. مانيش نهضر لك على شخص معين، راني نهضر لك على الداعمين، راني نهضر لك على جميع داعم تشوفوه هكا في السوشيال ميديا. اي داعم تشوفه في السوشيال ميديا انا نقول لك منين يجيب دراهم. الدراهم تاع الداعمين تاع السوشيال ميديا هما دراهم les cartes bancaires piratées. قلنا عملية يعيطوا لها phishing، اي انسان يعرف شوية هكا على بالو واش راني نحكي لك. ناس pirater les cartes bancaires بطرق سهلة، طرق تاع دراري. وكي نقول لك طرق تاع دراري يعني ماشي كيما تشوف الناس تدير تاع بريدي موب، لا لا ماشي كيما هكاك، حاجة سهلة. يبيراطوا les sites shopping، يدوا منهم les emails، يخدموا صفحة مزوره ويسانديوها، ولا تختلف في الطرق، حاجة باينة. بكري ودوكا ماشي كيف، راهي تختلف في الطرق. المهم شحال من خطره قلت لكم كيفاش يكون ال phishing هذا، امور تاع دراري، امور تاع دراري والاغلبيتهم حرام. المهم بعد ما يدوا هذوك les cartes Visa، soit يستخدمهم هذاك ال spammer مع كاش انسان هكا TikToker، علاه؟ parce que ما يقدرش يجبد دراهم هكذاك direct، تسمى لازم يدخلوهم في التيك توك، يبعثهم كادوات وهدايا وراكم تعرفوا الشيء هذوك، ويقسم مع صانع المحتوى ولا يدير له شهرية. المهم ال paiement تاع صانع المحتوى يتحكم فيه هذاك الانسان، يبعث لك زوج ملاير كادوات، زوج ملاير سبوعه ونموره وصوالح. انا ما نعرفش التيك توك، ما نعرفش الكادوات وشنو هو، نعرف غير السبع ايه وزرافه وتيك توك universe، نعرف هذا وبك، ونعرف القلب هذاك اللي يجي فوق فوبيا بزاف. المهم هذوك الكادوات تيك توك يدي النسبة تاع الارباح تاعو، حاجة باينة، يدخل بالثالثة، وصانع المحتوى يدي حقه، وال spammer هذاك يدي حقه. وماشي اي داعم كان هو السبب باش بيراطاو les cartes bancaires هذو، قادر يكون شراهم من عند انسان spammer، قادر يكون شراهم هكذا من site هكذا، ça dépend من يشراهم، ولا انسان يعرفه هو spammer، ça dépend من يكون جاب هذوك les cartes bancaires. ماشي شرط يكون الداعم هو spammer. شحال من خطره ننسى باش نقولها لكم، ماشي اي واحد هكا تشوفه يدعم يعني هو اللي يقوم بديك العملية، انسى، هذه هي حاجة ماهيش كبيرة. تعود تشوف الصح تشكي في انسان وراك هضرت عادي، بصح والله غير اتهام خاطئ. لازم تكون على يقين باللي الانسان هذا راه يدير في عملية تبييض اموال ولا دار عملية تبييض اموال، لازم تكون متاكد. كيما انت اللي في راسك، انا راهي في راسي حاجة باينة من الاتهامات الباطلة وما راكش متاكد، غير ما كان لا تهضر، surtout بوجهك يا خويا، كي تتكلم بوجهك هذا واش كاين. ثاني يا خوتي من الصوالح اللي شغل استفزوا بهم رؤوف هذا. Bon courage ان شاء الله في الباك تاعكم، ان شاء الله كامل ناجحين. الكلكم ناجحين الباك وكل سهل. عام. وركزوا تساي. انت ما مانيش احضر. ولا غير انت. انت. ولا غير انت، بس غزري فيها غزري، شوفي شوفي. شوفي. سمحوا لي غطيت لكم هذا الشيء. هناك لمسه يد. هذا الفيديو publié واحد الانسان وكتب وضح كلش واش كاين، وانا شفتها وكنت تشوف الفيديو تشوف تفهم كيما فهم هذاك الانسان، باينة واضحة وضوح الشمس، وكل واحد كيف يشوفها، كل واحد حر كيفاش يشوفها مع هذه الانسانة. واش داروا في الطوموبيل، كانوا في live normalement هما، واش داروا في الطوموبيل الله اعلم. المهم الفيديو هذا اللي راكم شفتوه publié واحد المصمم، شوفوا واش قال عليه هذا رؤوف. المهم هاي لك تاعك الباك الوطني. كبير. نعمل كلشي والسلام عليكم. هذا ما كان. دوكا خويا العزيز، لك حط روحك عايش في غابه، والله العظيم ما راكم عايشين في غابه. انت دوكا بالك لو كان نضرب عليه والله غير نصيبو طفل في عمره بالك 15 سنة ولا 16 سنة، مصمم تاع زكي كاتالونيا، واش يجيك منه؟ اقسم بالله غير الا في عمره 15 سنة. والله خلونا خاوتنا لعنو بليس والله العظيم. شوفوا خوتي، هنا العفسة اللي نشوفوا غلط فيها، العفسة الوحيدة على انه كي راهم publié هذيك الطفلة معاه في ال social media، حاجة باينة. انا من العادات تاعنا والتقاليد تاعنا ومن مبادئنا انه ما نديروش كيما هكاك وما نختلطوش بالنساء، حاجة باينة، ما نختلطوش بنساء غريبات. اما بالنسبة للناس اللي راهي تقول قضية تبييض اموال والصوالح هذوك، حاجة باينه، الدولة دير التحقيق تاعها وتقدر تعرف est-ce que تبيض ماشي تبيض ولا مش دايرها normal. لا يخاف خوتي ولا لا لا، داير تخلص، ماكش داير ما تخلصش، حاجة باينة. ونزيد لكم هذه يا خوتي، يا اي انسان تشوفه نجح في الحياة الواقعيه، سواء تعرفه في ال social media ولا تعرفه معرفة شخصيه، صدقني راح يلقى حسد ويلقى بغض ويلقى عدم قبول، ما تامنوش شحال، surtout من طرف الاشخاص اللي في المحيط تاعو، راح يحسدوه من التالي، ما تامنوش شحال. وهذا ليس دفاعا ولا راني نهضر على هذا الانسان، راني خاطيه. surtout اذا كنت تكون في محيط الناس فيه قلال، صدقني راح تصيب واحد الكمية تاع حسد ما تقدرش تتوقعها شحال. واكيد واقول انه هذا الانسان ما نعرفه ما يعرفني، ماني ندافع عليه، ما ندافع على تيك توكر، خاطيني هذا الصوالح. قلت لكم برك واش راني شفت ومديت رايي، حاجة باينة. شوفوا بعض السيارات اللي جابهم هذا الانسان ونشوفوا les prix خاوتي، les prix. السلام عليكم l'équipe، location de voitures المسافر، اروح شوفوا جبت لكم اليوم، وهذا قليل من كثير، مازال الخير الله يبارك. ما شاء الله. Q3 2026 0 كيلومتر، اروح خويا A3 تاع الالمان ماشي تاع la Chine، 2026 0 كيلومتر، اروح معايا. هذه نصحاب العراسي بابا، نتهلاو فيكم، شوف ندير لكم نيو. والله غير عن بالي 480 الف، قاعد بيا 4 ملايين و800، بزاف بزاف vrai بزاف خاوتي. كيفاش نكري طوموبيل ب 4 ملايين و800 وصحابي وراهم؟ قاعد بيا 4 ملايين و800 شهرية ديري. الجزائر كامل، خليها لكم في الاخر تاع la vidéo. اروح معايا série 2 bleue، دور وحدك في الجزائر خويا العزيز، بسم الله ما شاء سومو. الله. وهذيك ما كاش السومه هذه، باينة باللي فوق 4 ملايين خاوتي. هذيك عندها ماليها يا حبيبي. 2019. 1400 الف ال A3 يا خوتي. mais انا شخصيا يا خوتي لو كان يكونوا عندي 60 طوموبيل ما نخدمش location، ما تقاعدش، ما نخدمش location، مد طوموبيل وما نخدمش بها location، مدها خير. باك بلي تمدها لواحد تقول كنت تقول له هاك ديها، يستحفظ عليها اكثر من اللي يكريها له. والله صدقني يستحفظ لك عليها اكثر من اللي تكريها له، بزاف بزاف. هي صح tout risque، فيها l'assurance tout risque وصوالح، mais ولا غير بزاف. هو يسوق انت قلبك يتكسر داخل، ما تقعدش. ها ال matériel، ها كيما فيات ال matériel. 500، باش تكونوا عارفين برك جماعة الخير، la plupart تاع الطوموبيلات اللي عندنا خرجوا، c'est-à-dire باش تلحق بالطوموبيل عيط لنا في الواتساب، réserver à l'avance، ابعث لنا message خير، parce que عندنا بزاف la pression تاع les appels. réserver خويا طوموبيلتك تجيك soit للمطار الى كي وصلت المطار غير خلينا منها. والله كي وصلت المطار c'est bon خلاص، انا عرفنا اللي مرة بيكري غالية بزاف بزاف بزاف. mais معليش، مهما هي كل ال projet تاعو، ال projet تاعو يدير فيه الله يسهل. سواء حلال الحرام يدبر راسو، هذه هي بينه وبين مولاه. المهم ربي يقدر على فعل الخير وخلاص. هذه هي يا خوتي، وصلنا لفترة الفيديو. like، subscribe اذا ما مشترك معنا، ونتلاقاو في الليل ان شاء الله. السلام عليكم.